السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد. معكم ام هاجر من قناة لمسات. حبيت نشارك معكم هاد les salés وهاد les cocailles la pâte feuilletée اللي درتها déjà معكم في هذوك تحضيرات تاع رمضان. رفدت طرف من هذيك la pâte، كانت في ال congélateur، خليتها bien sûr décongelée، وحندير حشو معها. اول حاجة نديروها، نديرو البصل، نديرو مغرف زيت ومغرف سمن، ونديرو البصل يتقلى bien، نديرو les épices، نديرو توابل الدجاج، شوية فلفل حمراء، فلفل كحل، الملح. يعني هنا حشو نديروه اقتصادي، والحشو يبقى دائما اختياري، تقدري ديري poulet haché ولا viande hachée. انا حنديرو غير بالبصل وفرماج وبيض مغلي. نديرو قزبر، نديرو شوية معدنوس. هنا نطيبوه bien، نقلوه يعني طيب. كي يطيب نزيدو له زوج حبات بيض مغلي ونزيدو له فرماج. كما راكم تشوفوا يجي بنين هايل، يعني بنه هايلة. نديرو la pâte feuilletée تاعنا، شكلوها، ما نديروهاش رقيقه بزاف باش تطلع هنا. شوفوا نبدا نشكل. انا هنا درت دوائر ونديرهم هكا كيما نديرو les soufflés، يعني درت هكا وهكا، درت هذو الحبات ودرت هذوك les cocas، درت ثاني، يعني درت اشكال مختلفة. voilà، حندخلهم نطيبهم ونحمرهم bien. شوفوا كيفاش يجوا طالعين، يجوا خفاف وبنان، يعني يجوا هايلين ومورقين ما شاء الله. شوفوا كيفاش يجوا الريق تاع la pâte feuilletée هذيك اللي درناها، درتها لكم déjà قبل. ان شاء الله تعجبكم الفيديو، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.